بيبدأ فيلمنا مع جيسيكا وابنها وهي رايحة توصله للمدرسة زي عادتها كل يوم، وابنها بيسألها لو هتكون مدرسته لما ينقل للمرحلة الأعلى. ومن هنا بنفهم إنها مدرسة. بتوصل جيسيكا ابنها لباص المدرسة وبتودعه، وبترجع على بيتها اللي بتكون فيه المربية اللي بتعرفها إن جوزها رن عليها مرة وهي في الحمام، فياريت تتصل بيه تاني. لحظات وبتحصل حاجة مخيفة، لأن في 3 أشخاص بيكسروا الباب الخلفي للبيت ومعاهم سلاح وبيهددوهم، ولما المربية بتحاول تطلب المساعدة بيخلصوا عليها بطلقة في ظهرها. كل ده وجيسيكا مش فاهمة ايه اللي بيحصل ولا دول عايزين منها ايه، بس اللي بيحصل بعد كده انهم بياخدوها معاهم لمكان غريب ما تعرفهوش وبيكون معزول شوية عن المدينة. بينزلوها من العربية وبياخدوها للدور اللي فوق في البيت وبيرموها فيه، ومحدش حتى الآن عرفها هي بتتخطف ليه. وجيسيكا من الصدمة هي كمان مش عارفة تقول ايه. بس بعد ما الخاطف اللي بنعرف ان اسمه إيسن بيدخل الأوضة ومعاه هامر كبيرة بيكسر بيها التليفون اللي في الأوضة علشان جيسيكا ما تشغلش دماغها وتفكر تتصل بالشرطة، وبيخرج بعدها من غير ولا كلمة تانية. أما هي بتلف في الأوضة علشان تلاقي مخرج مفيش، وبتحاول تفتح الباب والأكيد إنه بيطلع مقفول، فبتروح للشباك علشان تعرف هي فين ومش بتلاقي حواليها غير فراغ بس عربيتها كانت راكنة تحت. بتبص بعدها للتليفون وبتفكر إنها تصلحه يمكن تعرف توصل لأي حد ينقذها. مين بقى جيسيكا وقصتها إيه؟ كملوا علشان تعرفوا. نروح لمكان تاني تحديدا الشط، وبنشوف راين بطلنا وزميله. وراين بيشوف الاكس اللي سابته وهي كلوي، وبيقول لصاحبه انها وحشته جدا ومش راضيه ترد على تليفوناته، وصاحبه بينصحه يخلوا عنده شويه كرامه وينساها. فبيقول له راين عندك حق. بيلف صاحبه وشه مش بيلاقيه جنبه، وكان راح لكلوي علشان يسالها مش بترد عليه. بتاخده على جنبه وبتعرفه انها سابته، وكان عايز يعرف السبب. فبتقوله انها سابته لانه شاب اناني ومستهتر ولازم ينسى انهم يرجعوا تاني. بس راين بيترجاها ترجع له وهو هيتغير وتجرب تحمله المسؤولية لو مش مصدقاه. بتقوله انها هتديه فرصة اخيرة لو فعلا نفذ اللي عايزاها ترجع له، وبتكلفه انه يوزع تذاكر حفلتها الليلة وكمان يجيب لها تيشيرتات الحفلة من بيتها. بتوعده لو ساعدها المرة دي هتفكر وترجع له تاني. راين بيسلم التذاكر لصاحبه يوزعها هو لحد ما يروح البيت عشان يجيب التيشيرتات على وعد منه يعرفه على واحدة من صحبات كلوي، وبيجري ياخد عربيته علشان يلحق يجيب التيشيرتات قبل ميعاد الحفلة. في نفس الوقت كانت جيسيكا بتحاول توصل التليفون، وبعد محاولات كتيرة أخيرا بيلقط معاها إشارة، لكن بيرن على رقم هي ما تعرفوش لأن التليفون متكسر أصلا ووصلت أسلاكه بالعافية. من حظ راين إن هو بيكون الرقم المجهول ده، وجيسيكا أول ما بتكلمه بتقول له يا ريت ما يقفلش معاها، وبتترجاه يسمعها للآخر لأنها مخطوفة وعايزاه يبلغ الشرطة لأنها ما تعرفش سبب خطفها. بس راين بيتريق عليها عشان مفيش عصابة هتخليها تستخدم التليفون، لكنها بتعرفه انها جمعت تليفون متكسر عشان توصل لاي رقم، وبتترجى ما يقفلش الخط معاها عشان مش هتعرف توصل له تاني. لكن راين ما كانش مصدقها لكنه ما قفلش معاها. بتطلب منه يروح لاقرب اسم شرطة وياخد بياناتها ويقولها للشرطة وبعدها يقفل براحته، وبتقول له يبطل انانية ويساعد حد المرة في حياته. فبيتضايق من وصفها ليه عشان الاكس قالت له كده برضه. وفي اسم الشرطة بنشوف الشرطي بوب وهو بيتخانق مع صاحب محل عشان بعت له دش غير اللي طلبه، وبعد ما بيقفل معاه بيوصل له اوردر وصاحبه بيسلمه له وبيقول له ان المدير بيبلغه ان دي اخر مره هيخليه يستلم حاجه في الشغل لان الموضوع زاد عن حده. بس بيجي المفتش جاك وبيطلب شغل من الشرطي التاني فبيشكره بوب. بس جاك بيساله لو ناوي فعلا يسيب الشغل عشان يفتح نادي صحي. بيقول له ايوه وعايز ارتاح من الخدمه في الشرطه والمطاردات طول اليوم. بس جاك بيقول له فكر تاني عشان انت خساره تسيب الشغل، وعايز يكون معاه في فريقه. ومن هنا بنفهم ان بوب ناوي يستقيل قريب. بوب بيشوف في التلفزيون خبر موت 2 من تجار المخدرات وسط الشارع بالنهار، والموضوع شكله تصفية حسابات. بره كان وصل راين وبيطلب من بوب يفتح محضر بخطف جيسيكا، وبيديه التليفون عشان يكلمها فبياخد بياناتها، ولكن قبل ما يكمل معاها بيلاقي مجموعة من راكبي الدراجات داخلين القسم وبيضربوا بعض. فبيرجع التليفون لراين وبيقول له يطلع الدور الرابع يعمل المحضر. اما بوب بيساعد باقي زمايله في السيطرة على المشاغبين. بس لما راين بيطلع فوق ما كانش لاقي حد يساعده. بس وقتها كان إيسن رجع لجيسيكا وبيسألها عن مكان جوزها وبيضربها، وراين بيسمعها بتصرخ وبتترجى يبعد عنهم لأنه أكيد غلط وخطفهم بالغلط عشان ما تعرفش هو مين. بس لما مش بياخد منها معلومة بيعرفها إنه هيخطف ابنها وبعدها هتتكلم أكيد. بتصرخ جيسيكا من خوفها على ابنها وبترجع تكلم راين اللي سمع كل حاجة وتأكد فعلا إنها مخطوفة وما كانش عارف يعمل إيه، وكمل على السلم عشان يلاقي حد يساعده. بس الإشارة كانت هتقطع.
يطلع، فبتترجاه جيسيكا ما يطلعش عشان لو طلع خلاص مش هيكون لها امل تطلع من هنا. بتترجاه انه يروح لمدرسة ابنها ويلحقوا قبل ما العصابة ما تخطفه، وبتعرفوا انهم اخدوا عربيتها وهتقدر توصفها له. بتعرفوا عنوان المدرسة وشكل عربيتها واسم ابنها، وبتوصف له شكله. وبعد عناء بيوصل المدرسة وبيطلع للفصول، بس الجرس بيضرب وبيكون وقت خروج الطلاب وكل الاطفال بتخرج من الفصول، والحارس اللي فوق بيقول له ينزل تحت ويستنى زي باقي اولياء الامور. جيسيكا بتعرفه ان مفيش وقت ولازم يروح لمنطقة انتظار الاهل، فبينزل بسرعة وكان وراه الشرطي اللي بيقول له يمشي على القوانين. اخيرا راين شاف ابنها، بس مع الاسف قبل ما ياخده بتخطفه العصابة، وبيقول له للشرطي شفت اللي حصل، بس ما كانش في وقت يشرح له. فبياخد عربية الشرطة وبيمشي ورا العربية، بس كان في اتوبيس معطله وما قدرش انه يكمل ورا العربية، لكن حاول يدخل من طريق تاني رغم انه كان مقفول، بس ما كانش قدامه حل تاني، وللاسف ضيع العربية برضه. وفوق كل ده التليفون كان هيفصل شحن، لكنه شاف يافطة محل موبايلات قريب، فمشي من طريق فيه اصلاحات وبهدل الدنيا خالص، ودخل المحل يطلب شاحن بس كان زحمة جدا، وفضل يلف على كل موظف شوية عشان حد يعبره ويديه الشاحن، بس كل واحد يقول له يقف في الصف وياخد دور. ففقد راين اعصابه، بيرجع العربية ياخد منها سلاح الشرطي وبيضرب طلقتين في الهوا، فكله بيخاف وبيدوه الشاحن. في الاسم كان بوب بيلم حاجته علشان يمشي، بس بيقابل جاك وبيسأله عمل ايه مع الشاب اللي بعته يعمل محضر اختطاف. بيعرفوا جاك ان محدش جاله، فبيطلب منه بوب يشوف الموضوع وهو سايب معلومات الست على المكتب جوه، بس لما بيجي يركب عربيته بيلاقي ان الورقة معاه هو، فبيضطر يروح بنفسه لبيت جيسيكا. وفي بيت جيسيكا بيجي لها مكالمة من جوزها، واللي بترد كانت واحدة من العصابة اسمها بيباك، وكان جوزها بيتفق معاها تقابله هي وابنهم في مكان هي عارفاه. نرجع لراين اللي شحن التليفون وكمل مع جيسيكا وتأسف لها عشان ملحقش ابنها، بس بيدخل ايسن عليها الأوضة فبتخبي التليفون بسرعة وبيكون راين سامعه. بيسأله ايسن لو عايزة تموت، فبتقول له لا وانه اكيد غلط في العنوان، بس بيرجع يسألها عن جوزها والمكان اللي قال لها تقابله فيه، وبتقول برضه مش عارفة. فبيتعصب ايسن بس بياخدها للشباك، وبيكون واحد من العصابة مثبت سلاح على راس ابنها. بيقول لها ايسن لو خايفة عليه تعرفه المكان ده فين، وبيبدأ يعد تنازلي، فبتنهار جيسيكا وبتضربه، بس ايسن ولا بيأثر مع الكلام ده، وبيقول لها تعرفه فين المكان والا مش هتشوف ابنها تاني. وغصب عنها مش بتقدر تضحي بابنها، وبتقول له انه مكان في المطار، لكن واحدة بتكون ماشية جنب راين ومشغلة اغاني بصوت عالي، وطبعا خرج من السماعة، وايسن كان سامعه بس مش عارف يحدد جاي منين. وجيسيكا بتخبي التليفون بسرعة، اما راين بيقدر يعمل التليفون صامت. ايسن لما مش بيسمع الصوت تاني بيقول لها انه هيروح لجوزها، ولو ما لقاهوش هيرجع يخلص على ابنها، وهو بيحبسوا ابنها في مخزن تحت وبيتحركوا للمطار. بترجع تكلم راين اللي بيسألها هي مين وعايزين من جوزها ايه، فبتقوله انها مدرسة علوم عادية وجوزها وكيل عقارات، يعني ناس بسيطة. عند بوب بيوصل لبيت جيسيكا وبتفتح له بيباك، فبيسألها لو بخير لان حد بلغ انها مخطوفة، فبتقوله لا طبعا انا كويسة، وبتشكره على اهتمامه. فبيفكر بوب انها لعبة من الشاب ده وبيمشي. اما هي بتتصل على ايسن وبتعرفه انه في شرطي جه يسأل على جيسيكا وهي خلصت معاه. نرجع لراين اللي بيسألها عن مكان جوزها وشكله لانه عايز يلحقه، بس قبل ما توصف له شكل جوزها او هو موجود فين الخط بيقطع لان حصل تداخل في الخطوط، والمكالمة اتنقلت لتليفون محامي ماشي بعربيته جنب راين. وكانت جيسيكا بتترجى يقفل عشان ترجع لراين تاني، بس مرضيش، لكن راين شافه واخد سلاح الشرطة ونزل عشان ياخد منه التليفون، بس رفض. وهو بيتكلم معاه بتيجي عربية وبتخبط عربية الشرطي، فبيهدد المحامي عشان ينزل ويسيب له عربيته. فعلا اخدها وطلع للمطار، بس دخل نفق ورجع بسرعة قبل ما الخط يقطع. وصل المطار ولكن العصابة كانت وصلت قبله، فدخل وراهم وفضل ماشي وسرق تذكرة شخص عشان يعدي بيها. ووقت التفتيش ساب المسدس اللي معاه في صندوق العصابة، ولما كشفهم جهاز الانذار مسكوهم. وكان راين مبسوط عشان اخيرا خلص منهم، بس فرحته ما كملتش عشان طلعوا من الشرطة، وراين ما بقاش فاهم الشرطة ليه تخطف جيسيكا. المهم انه بيلاقي الشخص اللي لابس جاكيت الفريق اللي جيسيكا قالت عليه، وبياخده بسرعة للحمام وبيقول له يكلم مراته، بس الراجل بيطلع بعد شوية وبيقول له ان دي مش مراته. وبيفشل راين لتاني مرة انه يساعد جيسيكا لان العصابة بتاخد جوزها وبتمشي. ولما بيطلع وراهم بيلاقي الشرطة عند العربية لان صاحبها بلغ انها اتسرقت، فبيهرب راين بسرعة قبل ما الشرطة تشوفه. اما ايسن بيدخل على جيسيكا ومعاه جوزها كريجي، وهي بتترجى يقول لهم انها غلطوا في العيلة، بس بيقول لها انهم ما غلطوش، وبيعرفهم ان اللي عايزينه في خزنة في البنك، فبياخدوه عشان يخرجها. بترجع جيسيكا لراين وبتشكره على اللي عمله
عملوا علشانهم، لأن بمجرد ما جوزها يسلمهم اللي عايزينه هيخلصوا عليهم عشان شافوهم. بس راين مش بيستسلم وبيسألها عن عنوان البنك وبيطلب منها تخليها معاه. بياخد تاكسي بعدها وبيروح للبنك. عند بوب كان قاعد مع مراته بيستجم، بس بيسمع في الأخبار الناس كلها بتتكلم عن راين والمصايب اللي عملها بحجة إنقاذ جيسيكا وسرقته المحل موبايلات عشان شاحن ودفع ثمنه كمان، وكل اللي قالوا إن جيسيكا هتروح منه. فرجع بوب يتصل عليها مرة تانية، والمرة دي المجيب الآلي اللي رد عليه، وكان الصوت مختلف تماما عن الست اللي قابلته. ففهم إنه انضحك عليه وقرر يرجع لها تاني. أما راين وصل لحسن الحظ مع وصول العصابة للبنك بكريج، وفضل ماشي وراهم لحد ما كريج دخل الخزنة ورجع بشنطة معاه. بس قبل ما يمشي مع العصابة بيسرق راين الشنطة وبيجري بره البنك بسرعة، وكريج طلب منه يساعده ويطلب الشرطة، والكل اتلم على العصابة اللي عرفوهم انهم من الشرطة. راين طلع للسطح عشان يلاقي مهرب، وللأسف فضل مستخبي فوق ومش عارف يعمل ايه عشان ايسن كان واقف مراقبه. بس بيلاقي منزل طوارئ فبيجري عليه، بس للأسف التليفون بيقع منه وبينقطع الاتصال مع جيسيكا، فبينط بسرعة جواه وبينزل تحت. بس بيلاقي ان التليفون خلاص اتدمر وصعب يوصل لجيسيكا تاني. اما ايسن اتعصب وكلم زميله عشان يقابله ورا البنك عشان يمسكوا راين اللي فاكرينه حرامي. بيهرب راين بسرعة وبيركب تاكسي، ولما بيفتح الشنطة بيلاقي جواها كاميرا، فبيشغل الشريط وبيندم بعدها لانه بقى في خطر هو كمان، عشان شاف الشرطة وهي بتخلص على الاتنين اللي لقوهم ميتين النهارده بعد تسليم المخدرات لهم، وكان معاهم جاك واللي شافهم كريج وبيصورهم بالصدفة لما كان بيصور المبنى عشان يبيعه، وحظه وقعه في طريق دول عند جيسيكا كانت بتعمل اي محاولة لتصليح التليفون. اما بوب رجع لبيتها ونادى كتير على حد بس مفيش رد، فلف ورا البيت ولقى الازاز مكسور وفي ست ميتة، فدخل البيت على مهله، ولما بيباك شافته ضربت عليه نار واتخدش في رقبته، بس استخبى بسرعة ورا الكنبة ووقع حوض السمك اللي عمل إلهاء ليها، وفي الوقت المناسب خلص عليها بوب. ولما راح يشوفها كانت بتطلع في الروح، بس بتقوله انها من الشرطة فبيطلب لها الاسعاف بسرعة، بس لما بيرجع يشوفه كانت خلاص ماتت. في جراج القطر بنشوف المحامي وهو بيتخانق مع الموظفة عشان تخرج عربيته ومش عايز يدفع ولا مليم، بس بتعرفه انه طول ما هو ما دفعش ينسى عربيته عشان مش بمزاجه، فقرر انه يدفع بس فضل يماطل شوية. وقتها كان راين شاف العربية ودخل اخدها ومشي، فقالت له البنت ماليش فيه وطلع يجري مرة تانية ورا عربيته. اما عند بوب بتوصل الشرطة والاسعاف ومعاهم جاك اللي بيسأله ايه اللي حصل، فبيعرفوا انه ضرب عليها نار لما هي هجمته الاول، وبعدين كانت بتمثل انها جيسيكا، فليه تعمل كده الا لو وراها سر وفين جيسيكا الاصلية. بيسألوا لو البنت دي لحقت تقول له حاجة، بس بيعرفوا انها ماتت قبل ما تقول اي حاجة. عند جيسيكا بتقدر توصل التليفون تاني، بس لسوء حظها المرة دي انه بيتصل على الخط اللي في البيت من تحت، وبيشوفوا واحد من العصابة فبيطلع لها وبيمسكها يضربها، بس جيسيكا بتجرح دراعه بإزازة وهو فكر انها مش هتعمل حاجة فيه، لكن بعدها بيلاقي نفسه مش قادر يقف، وبيسألها عملت ايه فيه، فبتتأسف له لانها اصابته في شريان رئيسي وبيفقد 30 لتر في الدقيقة، والانسان ما عندوش غير 5 لتر في جسمه، وبتهرب وبتسيبه يموت مع نفسه. بتنزل تطمن على ابنها وبتطمنه انها هتخرجه من هنا، بس بترجع عربية العصابة ومعاهم جوزها مربوط في العربية، بس هي بتستخبى. اما راين كان بيحاول يتصل على الرقم تاني بس طلع رقم على الشط. اما اللي اتصل بإيسن كان جاك اللي عرفه ان جيسيكا قدرت توصل لحد وبلغت انها مخطوفة وعايز شرح ده حصل ازاي. بيعرفوا انه عارف لان بيباك قالت له انها خلصت الموضوع، لكن بيصدموا ان بيباك ماتت، وبيطلب منه ينفذ اللي هيقوله بالحرف والا كلهم هيلبسوا اسود قريب. بيطلع إيسن يشوف جيسيكا ومش بيلاقيها، بس بيلاقي زميله ميت. كانت جيسيكا وقتها ركبت عربيتها وكسرت باب المخزن اللي في ابنها واخدته عشان تهرب، بس للاسف بتلاقي إيسن واقف لها بالعربية ومعاه جوزها، فبتنزل غصب عنها وهي بتعيط وبتترجى ما يأذيهمش، بس هو كان عايز يعرف مين اللي بلغ الشرطة ولو هو اللي اخد الكاميرا ولا لا وازاي يوصل له، بس عرفته انها اتصلت برقم ما تعرفوش وكمان حد ما تعرفوش. بس بيتفاجئ إيسن ان رقم غريب بيتصل عليه وبيسأله انت مين، فبيسأله انت اللي مين وعايز ايه، فبيعرفه انه عايز الست اللي معاه وعيلتها لو عايز الحاجة اللي تخصه. بس إيسن هدده يقتل الطفل، بس راين عرفه انه هو اللي هيبقى خسران وبيقفل معاه، فبيرجع يتصل بيه وبيسأله يتقابلوا فين، وقال له يجيله عند الشط. ولما اعترض إيسن عشان الزحمة بيقول له ما هو ده المطلوب، وعرفه يجيب العيلة معاه وبياخد منه رقم يتصل عليه. إيسن بيكلم جاك بعدها وبيعرفه اللي حصل، بس هو ما يعرفش شكل الشاب، فبيطلب جاك من بوب يروح معاه عشان هو اللي يعرفه شكله. لما جه بلغ في الاسم بحجة ان هو ده اللي سرقه محل الموبايلات ومن الصبح عامل مشاكل. اما راين بيوصل الشط وبيكلم إيسن اللي بيخليه
بتخليه يتأكد ان العيلة عايشة، وكان متخفي عشان محدش يعرفه. بس الاكس بتعرفه وبتتخانق معاه عشان ما جابش التيشيرتات، ومن هنا جاك وبوب يشوفوه وبيقبضوا عليه، وجاك بيهدده لو ما مشيش معاه هيقتل العيلة. اما بوب يبعت معاه واحد من العصابة عشان يوصل له لان جرحه نزف تاني، وراين انكر انه يعرف الاكس عشان يحميها. بس بوب بيسمع في اللاسلك انهم قبضوا على راين وهيخلصوا عليه، فبيفهم ان ده شرطي فاشل هو بيضربه قبل ما يقتله، وهو بيكلبشه في الحديد وبيرجع لراين اللي اخدوا منه الكاميرا. ومن حظه الحلو قبل ما يموت بيظهر صاحبه، فبينط في الميه وبيهرب منهم في المخازن اللي تحت الجسر. وبيعرف جاك مكانه وبيبلغ ايسن عشان يحصله، وبوب كان سامعهم في اللاسلكي. الكل بيتحرك للبيت الخشبي اللي تحت الجسر، وجاك بيدور على راين اللي بيظهر من وراه وبيضربه، فبيقع. بس ايسن بيوصل في الوقت المناسب وبيضربه، وبيقرر انه يخلص عليه. بس قبلها بيوصل بوب اللي بيهدده عشان يسيبه سلاحه، ورغم انه عرفه ان هو من الشرطه قال له سيب السلاح. بس ايسن ضرب نار على النور وضلمها عليهم، وبقى هو وبوب في مواجهه بعض. بس راين اخد طلقه في رجله، واضطر بوب يسيبه علشان يقتل ايسن اللي كان جاي من وراه وهيقتله. ومن ذكاء راين بيتصل عليه، فبيرن التليفون وبيكشف مكانه لبوب اللي بيخلص عليه. في العربيه قدرت جيسيكا تخنق المجرم اللي معاهم، واخدت المفاتيح وفكت عيلتها. لكن قبل ما تنزل كان فقوه هيقتلها، لكن راين وصل وضربه لحد ما اغمى عليه تاني. وبعدها الشرطه جت وقبضت على الكل بما فيهم جاك اللي قال انه ما يعرفش هو مقبوض عليه ليه. لكن راين كان معاه نسخه من الفيديو على تليفونه سلمها للشرطه، وبكده يلبس جاك التهمه رسمي. واخيرا راين بيروح يودع جيسيكا، وهي بتشكرها على اللي عمله معاهم، بس طلب منها ما تتصلش بيه تاني. ولحد هنا بيخلص فيلمنا. سلام.